وشيبتينا معاك اخويا الشيبي البارح. اش بغيتيني ندير اخويا؟ وراه هادشي علاش شيبتينا، حيت ما درتي والو. كاع المغاربة اللي شافوا الفيديو البارح حسوا براسهم هما اللي تصرفقوا في ديك اللحظة، وحتى انا ديك الساعة ملي تفرجت في الفيديو بكثرة ما فقستيني صرفقت صاحبي اللي بارك حدايا مسكين، ناض حتى هو بغى يصرفقني. قلت ليه زكا بغيتي تعرف علاش ضربتك؟ تفرج في هذا الفيديو ولك واسع النظر. صافي دار واسع النظر في ذاك الفيديو. عرفتي اش قال لي؟ اش قال لك؟ قال لي ما عليكش غزيتي فيا، هكا يكونوا الرجال، خاصكم تحسوا بيا وتفهموني، انا ما بغيتش نجبد الصداع. شوف اش طرا البارح مين ما خديتيش حقك منه. واخي اش غنقول لك، كنت راجع في حالي للدار ما عليا ما بيا، حتى وقفوا عليا جدارميه. قال لي جبت الوراق ديال الطوموبيل، جبت لي الوراق ديال الطوموبيل، بين ما يسالي جبت التليفون تلاها فيه شوية، ما لقى غير داك الفيديو ديال الشحات هو كيضرب الشيبي. ما هزيت راسي مع الاسف لقيتو كيشبه الشحات، وعدت معاه بهذيك التصرفيقه حكموا عليا بعام ديال الحبس. ومالك اخويا على هادشي؟ خرجتي على راسك بيديك. وهي مالا سالات هنا، راه وكلت الفلوس للمحامي وقلت ليه وكلت عليك الله الا ما خرجني من هاد الحبس، وريتو داك الفيديو، ومشى المحامي عند القاضي وراه الفيديو وحكموا عليا بالخروج، ولكن بشرط واحد هو يرجع ليا التصرفيقه. وعلى سلامتك اخويا العزيز. ودابا غندوزو لواحد السيد اخر حتى هو غيحكي لنا القصة ديالو. واخا كنا جالسين ما علينا ما بينا كنطلع ونهبط في الفيديوهات، حتى بالي الشحات صرفق الشيبي، ما لقيت حدايا غير المدام وانا نصرفقها معاها، ومشات غضبانه للكوزينه. اش بغيتي عندها مسكينه؟ هي هذيك جات من الكوزينة وهي تقرفتني واحد البراد على راسي، وصبحنا في المحكمة بغينا نطلقوا. واش درتي؟ طلقتيها ولا ما طلقتيهاش؟ علاش تصالحتوا ولا وريتها الفيديو وقالت لي صافي سير الله يسامح، وكنتي تقولها لي من الاول؟ على سلامتكم اخويا. شوف اخويا الشيبي، انت ظريف وولد الناس، درنا هذا الفيديو غير باش نضحكوا معاك شوية. والخوت كنضرب لكم موعد في ال partie 2 اللي غيكون فيها الشحات، وغناخذوا منه حقنا بيدينا ان شاء الله.